يبلها اخطا والخطا اللي جابهم عين الصواب. الله الله مبطي وانا اشوف الطمع يكشف رداهم واستره ما يملي عيون الحسود فهز من غير التراب ومن لا يتوب من الخطا تحرم عليها المعذره. نعم اللي من اولها خراب اكيد تاليها خراب. والبنده قال لي ما تصور فيها دفها تذعره ودك اليوم من جاتك الغلطه من الناس القراب الصاحب اللي ما كسبت محبته ما تخسره. مشكلتي اني ما عرفت احسب وصدتهم حساب. قلطتهم صدري على ذكري قصيده وحنجره صوت يصول في منبره وخطاب ما مثلها خطاب والطيبه اللي زعزعت صوت الخطيب ومنبره ما فيه دمعا صوبوها احبابي بوجهي وخاب ولا زرق حزني على غالي ولا فج انحرح كل الزهاب اللي معي ذكرى من اصحاب الزهاب واللي بقالي من عذاب اشرس طريقي واخطره لاني تجنبت الغرق عديت فوق السحاب لانك ترى اصحابي ورق ما شفت للطيب اثمره والله ما حطيت بين الحقد والخوه احجاب حتى غدوا ربعي يحدوني على الضيق اشكره البارحه ثارت علي رقاب واوتني رقاب البارحه يا ثقل دم البارح ويا محقرة أهب يا وجه الحسد وشلون جمعهم وغاب كيف السنين اللي عطتني بعثرتهم بعثرة أثر المصايب ما تجي كل من الناس القراب وفي الزمن حتى الرفيق اللي تثق فيه أحذر لبارك الله في رفيق انتزع له كلمة اعتاب ولا جمع الله الرجال اللي تفرقهم مره عودت نفسي كل ما شدت لليمه ركاب ما صد وجهي عن طريق إلا اللي جبت أخبره الصاحب اللي ما يجي من صحبة غير العذاب نذر علي ما هجرني ولا أنا اللي بهجره من يفتح الفرقاي باب أفك له 20 باب وإذا خويي ما يقدر خوتي ما قدره مروحه فأنا بري منهم اليوم الحساب منجرح وقولوا لهم محركا في إشعاره شفهم لهم حول السنة ولا خذوا مني جواب أحسن دواء للي يحاول يستفزك تحقره أنا جمعت أوراقهم بكتاب وغلقت الكتاب يا وقت لما اللي تلمه وانثر اللي تنثره ما كنت حاتيهم صغير عاد حاتيهم شباب ما دخلني صاحبي لليوم الأسود مذخرة عقب اكتئاب البارحة ما عاد أنا حمل اكتئاب الطيب جرجرني وأنا ماني بناقص جرجرة اللي يخاف من الظما يترك لنا طرد السراب واللي مهو بقد الظلام وحشة لا يسهر. لا يسهر أنا تجرعت العطش لين احترق وجهي وذاب أنا غفرت العالم ما تستحق المغفرة أنا خسرت اللي غيابه غير عن كل الغياب أنا خسرت اللي غيابه غير عن كل الغياب أنا غفرت العالم ما تستحق المغفرة أنا أكثر إنسانا تعلم من كثر مخطا وصار أنا أخذ لسانه يتكلم في زمان الثرثرة أنا القصيد اللي فزع من دفتره مليون ناب وأنا الوحيد اللي جمع مليون ناب بدفتره جفني وجرح السهر حيلي وهدتها الصعاب دمعي هدر ضحكي نقر عمري وضيعت أكثره شيبت في عقول العرب هيبت روس ما تهاب جمهرت ناس عمرهم ما يعرفون الجمهرة ما صرت ذيب إلا لأن اللي حوالين ذياب ما كنت غيب إلا لأن العفو عند المقدرة ترى حالاتك لا حملت لصاحبك كلمة اعتاب إن ما نطقت بها بوجهه لا تذمها بظهره في هالزمن ما يملي عيون الحسود إلا التراب ولا الحضيض الطلقة اللي ما تصيبه تذهب ودك اليوم جاتك الغلطة من الناس القراب الصاحب اللي ما كسبت محبته ما تخسر ما شاء الله تبارك ما شاء الله بارك الله.